السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا خليل الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا صفي الله. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك يا خيرة الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا نجيب الله. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك يا سيد المرسلين. السلام عليك يا قائما بالقسط. السلام عليك يا فاتح الخير. السلام عليك يا معدن الوحي والتنزيل. السلام عليك يا مبلغا عن الله. السلام عليك أيها السراج المنير. السلام عليك يا مبشر. السلام عليك يا نذير. السلام عليك يا منذر. السلام عليك يا نور الله الذي يستضاء به. السلام عليك وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين الهادين المهديين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح نبيك محمد وآله في ساعة هذه وفي كل ساعة تحية مني وسلاما. والسلام عليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته. لا جعله الله آخر تسليمي عليه.